أي وطن رائع يمكن أن يكون هذا الوطن لو صدقت النوايا وطابت النفوس وقل الكلام وزاد العمل. فاجتماع السواعد يبني الوطن، واجتماع القلوب يخفف الألم. هو لا يتغير حتى لو تغيرنا، فهو الباقي ونحن الزائلون. لم أكن أعرف أن للذاكرة عطرا شداه الوطن، لازلنا نحمل جزءا منه لا يفارقنا في البعد ويؤرقنا حزنا في البلايا. لن يوقفنا حبك يا وطني عند بوابات الحدود أو دفاتر العبور. يناديك سلام طأطأ رأسه خجلا منك. علمتنا بأن أرواح أبنائك هي التي ترسم حدودك، فمتى من طول نزفك يا وطني تستريح؟ سلام أيها الوطن الجريح. أرجو العذر إن خانتني حروفي، وأرجو العفو إن أنقصتك قدرا، فما أنا إلا عاشق حاول أن يتغنى بحبك.